السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نسوي توربون أو توربان. راح أعلمكم شلون تاخذون قياسات. أول قياس راح نحتاجه اللي هو دوران الرأس. هذا القياس اللي هو دوران الرأس، داير ما يدور الرأس أو محيط الرأس. تمام؟ نسجله يمنيش قد محيط الرأس. أنا هنا عندي أخذه طبعا علي، يعني راح أسوي كأنه جاي أسوي إني راح آخذه 58. هنا طلع 58. هذا محيط الرأس. القياس الثاني اللي راح ناخذه اللي هي التدويرة اللي لازم نسويها، هي هذه اللي لازم نسويها حتى تقعد على الرأس. فشنو راح ناخذ؟ راح ناخذ منها من نهاية الشعر أو قبلها بشوي، يعني ممكن حتى نكون يعني بالسليم وما يطلع الشعر، ممكن ننزل شوية هنا نتفة عن نهاية الشعر، مو من منبت الشعر تماما وإنما نازل عنه شوية، فننزل منه ونفرع على الرأس ونجي لهذه الجهة. هنا ما نخلي ويا الشعر تماما، لا ننزل هم نتفة شوية على مود يعني نضمن إنه الشعر ما طالع بهالشكل. هذا القياس الثاني. هذا القياس الثاني 38. شنو تفيدنا هذه القياسات؟ أول شي ناخذ محيط الرأس. أنا عندي هنا 58، راح ناخذه على هذا الباترون 58. طبعا محيط الرأس هنا لازم نضاعف القماش إلى 2. أنا سويته هنا 1. هو طبعا ما يحتاج يعني باترون، هو أسهل من هيك، بس أنا حبيت أوضحها لكم. هاي 58. بس من نجي نقصها على القماش، قصها ضعف. تمام. ثاني شي شنو ناخذ؟ 38 اللي هي العرض. 38 اللي هي المسافة من هنا وتدور لحد هنا، يعني من منبت الشعر لنهاية الشعر. هذه القياسات 58 طول تتضاعف طبعا عن القماش، يعني القماش يكون مضبوط. العرض 38. شنو نسوي هسه؟ نسوي تدويرة مالت هذا الرأس، نسوي هذه التقويس. هسه عندنا هذه القطعة اللي راح نسوي من عندها التوربون أو التوربان. راح ندخل منه 10 سنتيم، لأنه هذا راح نسوي هاي التقويسة وهاي التقويسة راح نسوي. ندخل 10 سنتيم وندخل من هذه الجهة 20 سنتيم، وراح نقوسها نوصلها لهذه الجهة. منها راح يكون الدخول مالتنا 10. هذا الركن شلون نسوي حدة الأبط؟ هذا الركن راح ندخل 10، يعني راح نوصل هاي التقويسة لحد هاي النقطة. ممكن نجيب حاجة يعني نقوس فيها. هذه التقويسة اللي تكون بالرأس. راح نسويه على هالأساس. قصيت القماش، هي طبعا ما تحتاج
نحتاج يعني نسوي له باترون، نقدر نقص على القماش مباشرة. بس حبيت أراويكم طريقة القص، يعني طريقة شلون ناخذ القياسات. شوفوا هذه قطعة القماش اللي راح نسوي من عندها، ندخل 10 سنتي من هذه الجهة، وهنا ندخل 20، ونسوي التقويس. ندخل منه 10، هذه التقويسة، يعني هذا المكان اللي راح نمشي عليه راح نخيط. هذا التقويسة اللي راح نخيط عليها إن شاء الله واضح. هسه راح نخيط هذا القوس.